عربيات مغنيين المهرجانات. طول يا ابو التفاصيل. اوعى تفتكر ان انا عامل الفيديو ده لا سمح الله لا اكون بحقد على الناس دي، منهم معظمهم بيغني وصوتهم وحش والحانهم مسروقه ومقضينها غنى ورقص وبياخدوا فلوس كتير. لا لا لا، مستحيل يكون ده تفكيري طبعا. مستر حسن شاكوش هو قال انه ركب الاكس 6، بس في حقيقه الامر هو عنده جي كلاس، شيء متوقع جدا لحد لسه جاي له فلوس. اخوه او عدوه ايهما اقرب على حسب الترند، عمر كمال عنده برضه جي كلاس. اخويا جدع، وانا بصراحه مش فاهم، بدل انت جبت جي كلاس وانت جبت جي كلاس كنتوا بتتخانقوا على ارباح بنت الجيران ليه؟ بس يلا ربنا يكرم الجميع. وعلشان يكتمل الثلاثي المرح، الثلاثي ده اخطر من الام اس ان. نخش على حمو بيكا. حمو بيكا عنده برضه جي كلاس عادي جدا، بس عنده مفاجاه، عنده بورش بوكستر. هو بس تحس ان حجم العربيه مش متناسب مع حجم الشخص، بس عادي كل واحد حر، اللي معاه قرش محيره يجيب بورش بوكستر ويتزنق فيها. وكان عنده قبل كده، معرفش لسه عنده ولا لا، السي ال اس الصفرا، كانت مشهوره جدا، كان كل صيف تطلع مارينا تعمل حوادث وترجع. واخيرا المعلم رضا البحراوي عنده اكس 6، كاريزما قوي رضا البحراوي ده. انت عارف رضا البحراوي لما بيجيب عربيه مش بيروح المعرض، بيخلي المعرض يبعتها له. بهزر يا جدعان معلش سامحوني. فمن غير ما اطول عليك، قول طول يا ابو السفاصيف. كل هذه المعلومات من موقع اسمه فيتو جيت، انا غير مسؤول عن هذه المعلومات تماما، حتى ما اتاكدتش منها، احنا بس بنهزر. وزي ما قلت الفيديو للهزار، انا بكن الاحترام لكل الاشخاص المذكوره في الفيديو، كل الاشخاص عامه، احنا بس بنهزر، نخلي الناس صدرها رحب. وما تنساش لو عجبك الفيديو اعمل فولو او سبسكرايب.